كتكح بزاف غير في الليل، هادشي راه عنده تفسير طبي. الكحة اللي كتزيد في الليل عندها تفسيرات طبية مهمة وما خصناش نهملوها. اول سبب هو الربو. فاش كيجي الليل الشعاب الهوائية كتولي اكثر حساسية، وهادشي كيخلي الكحة تزيد، واحيانا حتى كتصحى من النعاس بسبب ضيق التنفس. ثاني سبب هو الحساسية. الغبرة، الفراش ولا حتى الوسادة يقدروا يكونوا فيهم القراديات اللي كتخلي الكحة تزيد ملي كتنعس. ثالث سبب هو ارتجاع المعدة. ملي كتكون ناعس اللحم ديال المعدة يقدر يطلع الفوق ويهيج الحلق، وهذا الشيء كيخلق كحة خاصة بالليل. كاين حتى سبب اخر وهو الالتهابات المزمنة في المجاري التنفسية اللي ممكن تبان اكثر بالليل. الا كانت الكحة كتجيك اكثر في الليل فراه الجسم ديالك يعطيك اشارة. تشخيص السبب هو اهم خطوة باش تاخذ العلاج المناسب وترتاح من هذا المشكل.